انصحيني كيف ندير برك. قولي لي شكاين. شوفي شوفي سليمة، راني عروسة أنا. مدام قاري راني جاي. قلت لك راني عروسة، تزوجت 2 ماي. شتاهو؟ قلت لك تزوجت 2 ماي، 2 ماي. اه هيا. عمري 24 سنة، تزوجت 2 ماي. أيا سليمة، تزوجت زواج تقليدي. ايه. ما حكيت معاه غير فترة الخطوبة وما نعرفو ما والو، غير كي خطبني شغل تفاوضت معاه هكا période، نحكي معاه في التليفون وصاي. ايه. سليم، ربي يخليك ما تكوبيش عليه. ها هضري، علاش نكوبي لك؟ خاطر عارفه بلي قصتك تافهه. صح سليمة، قلت لك تزوجت 2 فيفري. هي أنا السيد ما نعرفوش، نعرفو غير كي كنت أنا هذوما في دارنا، غير يعني نحكو غير شوية وصاي. كي تزوجت شغل لقيتو سليمة خيتي، شغل شوية معايا، شغل يدير في les gestes عيانين، يقول لي أنت عشاك كيفاش حفظك، يقول لي سليمة امردي، يكويني بالقارو. عليه؟ سليمة، قال لي أنا نحب المتسلط، أنا راني متسلط. يقول لي أنا في كورك، يضربني، يربطني، يشري لي les menottes. لا، انت ديري مع هاد الصوالح، قولي الصح، كنتو ديروا هاد الصوالح من قبل، كنتو ديروا نطلق سليمة خيتي. بصح كنتي مولفات انت هاد الصوالح، كنتي ديريهم معاه، كان عاجبك؟ والله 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 ما قال لي. كنتي موافقه عليه نهار الاول، خليتيه يدير معاك هاد الصوالح، بصح كي لا il a abusé de هاد الصوالح، ايا ما عجبكش الحال، صح؟ سليمة، في التليفون يقول لي ندير لك وندير لك، بصح انا نقول له هي هي، غير نفوت، بصح كي ما قدرتلهاش في الواقع، فهمتيني؟ اه. فترة الخطوبة يقول لي ندير لك هكا وندير لك وهكا وندير لك بصح كي نهار ونعشت معاه وكنا في دار وحدة ما قدرت لهاش سليمة، واعرة بزاف. أنا راني ناوية إن شاء الله نطلق. بصح انت والفتي، كنتي ديري معاه الصوالح هذا، كان يضربك، كان يسلم عليك، كان يسلم لك على كرعيك، كان يخرا فوقك، يبول فوقك، كان عاجبك الحال؟ لا سليمة، مش هكاك. شنو كان يدير لك؟ بصح شحال عندكم زواج؟ شحال عندكم زواج؟ تزوجت 2 فبراير وعندي شهر ويقول لك وحاجة، عندي شهر وحاجة. كنتي مدامته؟ راني مرته يا سليمة. قبل كنتي مدامته؟ لا، زواج تقليدي، خطوبة تقليدية، جا خطب، من بعد لبست لي الخاتم، أعطاني تليفون، شرا لي puce، حكيت معاه شهرين وبعد تزوجنا، فهمتيني؟ راني نبولها، ما نبولش. تقليدية، أو ما عرفوا ما والو، كنت مع واحد آخر séparé، كي هذا جا خطبني قلت معليش نتزوج ندير الدار. صح، في الاول قلتي تزوجت معاه في ماي. تزوجت 2 ماي، 2 ماي خرجت عروسة من دارنا ودرك راني في دار راجلي. شحال عندك من عام؟ ها؟ 24 سنة. وهو شحال عنده من عام؟ 36. شو يخدم؟ شكون؟ الو. شو يخدم؟ سليم، الو. شو يخدم؟ راني نسمع فيك. يخدم صبار سليم، يبيع في الفاكهة. شو يخدم؟ في الفاكهة، الفاكهة. ايه. قلت لك يبيع في خدام. الفاكهة، خضار صبار. ايه صح، اللي ما تقوليش صح، اللي تصدق صاي، فهمتك صح. سليمة خيتي، قولي لي تفهمني، ربي ينورك، الله يرضى عليك.